بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله الكامل التام الشامل العام، وصلواته الدائمة وبركاته القائمة التامة على حجة الله ووليه في أرضه وبلاده، وخليفته على خلقه وعباده، وسلالة النبوة وبقية العترة والصفوة، صاحب الزمان ومظهر الإيمان وملقن أحكام القرآن، ومطهر الأرض وناشر العدل في الطول والعرض، والحجة القائم المهدي، الإمام المنتظر المرضي، وابن الأئمة الطاهرين، الوصي ابن الأوصياء المرضيين، الهادي المعصوم، ابن الأئمة الهداة المعصومين. السلام عليك يا معز المؤمنين المستضعفين، السلام عليك يا مضل الكافرين المتكبرين الظالمين، السلام عليك يا مولاي يا صاحب الزمان، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا ابن الأئمة الحجج المعصومين، والإمام على الخلق أجمعين. السلام عليك يا مولاي، سلام مخلص لك في الولاية، أشهد أنك الإمام المهدي قولا وفعلا، وأنت الذي تملأ الأرض قسطا وعدلا بعدما ملأت ظلما وجورا، فعجل الله فرجاك وسهل مخرجاك وقرب زمانك وكثر أنصارك وأعوانك، وأنجز لك ما وعدك، فهو أصدق القائلين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. يا مولاي يا صاحب الزمان يا ابن رسول الله، حاجتي كذا وكذا، فاشفعني في نجاحها،
فقد توجهت إليك بحاجتي لعلمي أن لك عند الله شفاعة مقبولة ومقاما محمودا، فبحق من اختصكم بأمره وارتضاكم لسره وبالشان الذي لكم عند الله بينكم وبينه، سل الله تعالى في نجح طلبتي وإجابة دعوتي وكشف كربتي.